السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية، والذين لديهم تساؤل عن دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في برنامج اليوم، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة الأمريكية، والذين هم مقدمون على فيزا هجرة لأهلهم، أو مثلا مقدمين على فيزا بشكل آخر. والتساؤل المطروح عن NVC أي National Visa Center. هنا سوف نجيب بالواضح عن دوره واشتغاله ومهمته. أولا يجب أن تعلموا بأنه هناك مركزين للهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، هما الذين تمر فيهما مراحل التقديم على فيزا الهجرة للأهل أو العائلة. وسبق أننا وضحنا في برنامج سابق قمت بتنزيله قبل أيام، ممكن أن تقوموا بالعودة إليه، بأنه هناك مرحلة أولى تسبق وهي مركز الهجرة والمواطنة USS. عندما يقوم هذا المركز أو هذه المرحلة الأولى من نهايتها ونتوصل بالموافقة، أي تقوم هذه المرحلة الأولى بدراسة الملف يعني بشكل نهائي كمرحلة أولى فقط، وتوصلنا بالموافقة، هنا تأتي مرحلة ثانية وهي مهمة، تعتبر كتصفية ومعالجة للملف المرسل من المرحلة الأولى USS. ونؤكد على أن الموافقة الأولى في مركز الهجرة والمواطنة USS لديها تنسيق محكم في حالة أنها درست الملف المقدم في الوهلة الأولى، ثم تأتي الخطوة الثانية وهو إرسال الملف إلى National Visa Center NVC. وهذه المرحلة الثانية هي التي سوف نوضح فيها نقاط مهمة، نسميها بمركز التأشيرات الوطنية. وبالطبع هذا المركز هو يتبع لوزارة الخارجية الأمريكية، مثله مثل مركز الهجرة والمواطنة USS أي المرحلة الأولى. ويجب أن نفرق بينهما في العمل والتوقيت الذي يمر فيه الملف المقدم سواء للمرحلة الأولى والمرحلة الثانية. وكذلك نؤكد في حالة أنه تمت الموافقة عليه في المرحلة الأولى USS وينتقل إلى National Visa Center أي NVC، يجب هنا على كل من هو مهاجر مقدم فيزا هجرة أن يطمئن لمسار الملف كمرحلة تتبعها إجراءات مهمة. هنا نؤكد بأن NVC أي المرحلة الثانية عمله تصفية ودراسة الملف بشكل نهائي، يقوم بطلب وثائق مهمة من المقدم على فيزا الهجرة لأهله، وكذلك هناك رسوم فيزا نقوم بأدائها لدى مركز الهجرة أي مركز التأشيرات الوطنية. وهنا نؤكد بأنه تأتي خطوات وخطوات إلى أن نأتي إلى المرحلة الفاصلة 100%، وهي إرسال الملف إلى السفارة الأمريكية. وهذا العمل نعتبره عمل منسق ما بين NVC المرحلة الثانية بالولايات المتحدة الأمريكية والسفارة الأمريكية التي هي خارج الولايات المتحدة، لأنه هو الذي تعود له تنظيم يعني الفيز الجاهزة للمقابلة، وكذلك نظام آخر يشتغل عليه وهو جاهزية الملفات التي تمت دراستها بشكل نهائي. وللتأكيد هناك إجراءات مهمة تتم لدى المرحلة الثانية بالولايات المتحدة أي لدى NVC. يجب على المقدم والمعني بملفه أن يضرب لها ألف حساب وحساب، أي أنه
أنواع فيزا الهجرة تختلف، ومدة معالجة ملفاتها تختلف كذلك. نضرب لكم مثالا للتقريب وللتوضيح فقط. إذا قدمنا مثلا على لم شمل الزوجة، هنا بالنسبة لهذا الملف لا يأخذ وقتا طويلا كدراسة ومعالجة نهائية لدى انفستي، أي المرحلة التالية، أي المرحلة الثانية، لا تأخذ وقتا طويلا، لأن هذا النوع من الفيز هو يعتبر من بين الملفات التي تعطى لها الأولوية لدراستها ومعالجتها بشكل نهائي في وقت أقصر، ليس بالوقت الطويل. وهذه النقطة التي وضحناها لكم كاشتغال من طرف انفستي على ملف لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة هو كمثال، ولكن الأمثلة هي كثيرة، وبالطبع هناك أنواع متعددة من الفيز، وتختلف الملفات من ملف إلى ملف آخر. أما الأنواع الأخرى فمنها كذلك من تأخذ وقتا أقصر، أي الفيز الأخرى كدراسة ومعالجة لملفاتها، وهناك من تأخذ وقتا طويل كدراسة ومعالجة، وسوف نوضحها لكم. نضرب لكم مثلا لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع إذا قدمنا لهم فدراسة ومعالجة هذا الملف يأخذ وقتا طويلا. بالنسبة لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة كذلك يأخذ وقتا ومدة منتظرة طويلة، واللائحة طويلة. هذا فقط للتقريب وللتوضيح. كل ملف له مدة قانونية لدراسته ومعالجته، وبالطبع لازم على المقدم له أو المراد لم شمله أن ينتظر، وهذا سوف نحسبه في المدة المحددة لكل نوع من الفيز أو الملفات التي هي مقدمة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، سواء في المرحلة الأولى وكذلك عندما تنتقل إلى المرحلة الثانية، أي National Visa Center NVC. إذن للتأكيد من جديد، ولازم أننا نفرق ما بين كل نوع من الفيز المقدمة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. هناك ملفات تأخذ وقتا طويلا ودراسة ومعالجة لها في المرحلة الثانية، وهناك ملفات تأخذ يعني وقتا أقصر وتعطى لها الأولوية. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وبالطبع نحن ضربنا لكم أمثلة لبعض الملفات التي تصل إلى National Visa Center من المرحلة الأولى إلى المرحلة الثانية. ونؤكد بالطبع هناك يعني أسئلة سوف تطرح: هل ممكن أننا نقوم بتسريع الملف لدى National Visa Center أي المرحلة الثانية؟ هنا بالنسبة لتسريع الملف إلا نشتغل عليه إلا أداة استثناء في حالات يعني استثنائية، وسوف نوضحها لكم في برنامج قادم إن شاء الله، سوف أقوم بإنزاله عبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد، أي الملفات التي ممكن أننا نشتغل عليها لأجل التسريع. إذن كل من هو لديه تساؤل عن انفستي فيجب أن تضعوا في علمكم بأنه المرحلة الثانية هي مهمة، وهي الفاصلة، والتي سوف توضح لكم مسار الملف والخطوة المستقبلية التي تتعلق بدراسة ومعالجة الملف بشكل نهائي وإرساله إلى المرحلة الثالثة، أي إلى السفارة الأمريكية. لأنه المرحلة الثانية أي انفستي لا يمكن التجاوز عنها أو الانتقال منها إلا في حالة أنه استقبل الملف ودرسه بشكل دقيق، وهذا في إجراءات مهمة نجدها في الخفاء يشتغل عليها National Visa Center أي المرحلة الثانية انفستي، أي مركز التأشيرات الوطني. وللتأكيد بالنسبة للمهاجر الذي هو مقدم ملفه لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، عندما يصل الملف إلى انفستي، هنا بالطبع في حالة أن انفستي طلب منه يعني الوثائق المهمة كتكملة للملف وكتصفية للملف وأداء رسوم الفيزا إلى غير ذلك، فما عليه هنا إلا أن يطمئن ويستعد لإجراء يتبع المرحلة الثانية انفستي، وهي إرسال الملف إلى السفارة الأمريكية لأجل
استقبال الشخص المعني والمراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، وهذا كإتمام إجراءات أخيرة. وبالطبع هنا سوف يتوصل الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة برسالة الموعد والمقابلة، هذا لإتمام إجراءات الحصول على الفيزا. وسوف نتطرق لهذه الخطوات قريبا عبر القناة، أي أن المرحلة الثالثة سوف نوضح يعني مجرياتها وإجراءاتها إلى أن تصلوا إلى بر الأمان، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وللخلاصة وضحنا لكم بأن National Visa Center أي NVC هي مرحلة حاسمة ومهمة، تقوم يعني بدراسة الملف يعني المقدم بالولايات المتحدة في مرحلة انتقالية، وكذلك أكدنا بأنه هو الذي يقوم بتصفية ومعالجة الملف بشكل نهائي. وبالطبع وضحنا بأنه الملفات تدرس على حسب كل نوع من الملفات وتختلف في المدة المنتظرة القانونية. كل نوع من الفيزا سوف نجد يعني مدة قانونية لازم أن ينتظرها الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. وكذلك هذه المرحلة الثانية أي NVC تعتبر دائما نؤكد عليها هي التي توضح لنا مرحلة الملف الذي تمت دراسته ومعالجته بشكل نهائي، وهي تأتي قبل يعني المرحلة الأخيرة، ونعتبرها بمرحلة الوسط. أي المرحلة الثانية تأتي ما بين المرحلة الأولى، أي المرحلة الأولى سبق أن وضحناها مركز الهجرة والمواطنة، أما NVC يأتي في المرحلة الثانية وعمله وهو تدبير شؤون الملف المرسل إليه من المرحلة الأولى. وبالطبع هو يقوم بدراسة ومعالجة الملف بشكل يعني دقيق. عندما ينتهي من دراسة هذا النوع من الفيزا أو هذا الملف يقوم بإرساله إلى السفارة الأمريكية، ويعتبر هذا بالتنسيق المحكم والمنسق ما بين NVC والسفارة الأمريكية. ولازم أن نضع في الحسبان بأن المرحلة الثانية NVC ترسل الملفات الجاهزة للحصول على الفيزا، وتنسيقها مع السفارة الأمريكية هو ترتيب الملفات الجاهزة فقط للمقابلة. أما التي لا زالت لم تدرس بعد فيجب أن تنتظر دورها. هذا بالطبع ملخص National Visa Center NVC، وعمل هذه المرحلة يظل مهما ويعتبر الوسط بين المرحلة الأولى والمرحلة الأخيرة وهي السفارة الأمريكية لإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا. إذا وضحنا لكم معلومات مهمة عن مركز التأشيرات الوطني أي National Visa Center NVC. وفي حالة أنه لديكم نقاط مهمة تريدون طرحها إن شاء الله تخص برنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.